عليكم بنات الخير، كي دايرين؟ الله يفرحكم يا ربي. اليوم مشيت للعزو ديال صديقتي ديال الام ديال نجلاء بيجامه، الله يرحم ليها ميمتها وترحموا ليا على ميمتها، الله يرحمها ليها في هذا النهار، الله يصبرها. كنتو كاملين دعيتو معاها في الفيديو اللي كانت فيه في المعرض معايا، وبكات مسكينه وقالت لكم راه ميمتي مريضه، انا راه خدامه وعقلي معاها. هاد المرة هادي في كازا جبت الحويجات حطاتهم ولكن ما قدراتش، بحال قلبها حس. قالت لي شوفي منى امي مريضه، انا غادي نجمع ونمشي، خفت لطرا شي حاجة ويبقى حياتي كاملة وانا مأنبني ضميري، عافاك ما قديتش. مشات في كازا مسكينه. فعلا دوزنا حنايا المعرض. اليوم سمعت بان الوفاة ديالها، انا مشيت درت الواجب وعزيتها، الله يكون معاها، الله يوقف معاها، الله يرحم جميع موتى المسلمين. اللي مات ليه ميمتو الله يرحمها، اللي مات ليه الاباء ديالو تنقول لهم الله يرحمهم رحمه واسعة. يلا بغينا des commentaires بالرحمة لهاد الميمه هادي ديال نجلاء، الله يكون معاها، نجلاء بيجامه، الله يكون معاها، الله يولي ميمتها برحمة الله يا ربي، هي وجميع موتى المسلمين. غيبقى بلاصتك في مراكش، حنا غاديين ان شاء الله لمراكش، هذه خدمتنا هي فاش تنترزقوا الله. غدا ان شاء الله انا لمراكش، غدا بدلنا الموقع، كنا غادي نحطو في موقع اخر راني صورته لكم، راه نفسه دابا تقريبا نفس ال quartier في كيليز نيت، غير غادي نحطو دابا في اسواق السلام، اسواق السلام كيليز، اسواق السلام كيليز. كنت ندير publicité بزاف على الموقع الاول، على حسب دابا هاد الاشكالية ديال اللي كاينه دابا ديال الازدحام وديال المونديال وهادي. قال لي منى تما حدا محطة القطار، الله يعطيك الستر راه ما يمكنش. المهم حطينا دابا الحمد لله في اسواق السلام. تنشوفوا لي السلعة هي تتحسب، انا غادا لمراكش ان شاء الله، ها هما البنات تيحسبوا لي فيها، الله يحفظهم يا ربي. وشوفوا لي ها هي خاصة، يلا وصل الشحن، يلا وصل الشحن، الكراطن ديال الشحن عاد وصلوا. سيروا الله يحفظكم، الحمد لله. هذه هي اللي كانت في الجمارك دابا راه شي 30 يوم، ها هي خرجت، الحمد لله والشكر لله. الفن الفن اختي، الفن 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 ديال الامارات، الفن ديال الامارات اللي مستحيل تلقاوه عند حتى واحد. هاد السلعة حصرية، هذه حصرية، اما السلع الاخرين تقدروا تلقاوهم عادي، حنا تنجيبوا السلعة وتنفرقوها وتنشريو من عند الجماله، هذه ما تلقاوهاش، هذه ما كاينه عند حتى واحد الا معرض مراكش اسواق السلام كيليز. مرحبا بوجوه الخير، ها حنايا تنحلوا. يلا اكرام، يلا اختي كملي لي باش نصور ليهم، ولكن هذه ما غاديش نصورها لكم اليوم، اليوم ما نصورهاش لكم حتى النهار الاول ديال المعرض باش تشوفوا ليا شنو جايبه لكم منى التاويل. الفن اسواق السلام مراكش كيليز، اسواق السلام مراكش كيليز. شوفي لي اختي، شوفي لي المخمل الاماراتي اللي رائع، شكيلات و design ما دايرش تبارك الله. شوفوا لي هادو اخر ما جا، اخر الجديد، الجديد. انا وصلت دابا للمحل، بغيت نوريكم الجديد اختي اللي وصل، الجديد اختي اللي وصل ديال المخمل الاماراتي. سارعوا، مرحبا بكم، اجيو عند منى التاويل، غادي تلقاو لي هادشي في اسواق السلام، اسواق السلام اختي، اسواق السلام كيليز المراكشيات. شوفوا اختي شنو دايه لكم، شوفوا ناس مراكش هادو راه خبيتهم، والله الا سالات ليا ال quantité في كازا تبارك الله. السبت سالات، اللي جا السبت نقول ليه ما بقاش، باش نخلي للناس مراكش ال quantité classe وزويونه. المخمل الاماراتي، المخمل الاماراتي وسليعه الامارات تتفتن. انا ندير لكم منها جوج باش نكمل لكم الحب ديالي. انا هما هادو عزازين عليا، هاد ال coton prestige زوينة بنات الخير. هذا علاش مزيان؟ انه تيجي تبارك الله سخون فوقيته ديال l'hiver، وفي البرد زوين وفي الصيف زوين. هذا هو القطن اللي تبارك الله انا عزيز عليا ومبازيه عليه وتنجيب منه بزاف، واخا غالي، راه في الجملة 140 درهم، 145 كان شحال هادي، راه دابا راه 180 درهم، راه ثمن مخير. راه تتلقطوا ليا على اللوينات الزوينين وتيبقاو ليا les chutes. بنات الخير شوفوا ليا la classe، شوفوا ليا هذا مخمل اماراتي، هذا 200 درهم، هذا منه cape، ها هي بنات الخير، منه cape ومنه تبارك الله تيجي هكذا، يا اما هكذا تديروه بحال هكذا cape ولا تديروه شال. هذا غزال، كنتي معروضة غادا شي عراضه غزاله، ديريه فوق من التقشيطه، فوق من القفطان، فوق من الجلابه deux pièces. بغيتي اختي ديريه راه تيجي حتى هو واحد ال modèle classe وزويون. ومرحبا بكم يا وجوه الخير والمراكشيات، مرحبا بكم. شوفوا الجديد، الجديد غزال. انا غادا شاده الطريق، دعيو معايا بطريق السلامة، ومن نوصل لاسواق السلامة راني نصور لكم البلاصة ديالي. ومرحبا بوجوه الخير. المراكشيات الطيبات، شوفوا لي تبارك الله، شوفوا لي راه باقي زعما كل لبستو مع شي تكشيطه ولا شي قفطان، وتشوفوا لي الجمالية ديال هذا الشال اللي جايبه لكم. هذا كاين فيه فولار وكاين فيه شال، اللي بغيتو مرحبا والف مرحبا، وكله la soie. شوفوا تبارك الله، شوفوا حرير يا اختي، حرير تبارك الله. وشوفوا لي الجمالية ديال هذا، حرير حرير ما شاء الله، وتيحمق، شي حاجة اللي غزاله. ها هي حرير يا حرير، شوفوا تبارك الله. انا بديت لكم بالفن، الفن اللي دايه. اما السليعه اللي رخيصة ديال 70 درهم و80 و100 كاينه، والله الا كاينه، غيكونوا هانيين. اما هادو وحدين يا اختي، هادوك ما غاديش نوريهم حتى النهار الاول ان شاء الله تما ونوريهم لكم. اما هادو راه تيفتنوا. شوفوا تبارك الله، شوف غزالين، شوفوا تبارك الله فنين، الكمية متوسطه فيهم هادو تبارك الله، كاينه الكمية ماشي بحال المخمل هو اللي ما كاينش بزاف. اما هادو ها هي الكمية متوسطه. جبت لكم تبارك الله، جبت لكم واحد البياسات رائعين. شوفوا لي، شوفي اختي، حرير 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 حرير، فنين وشي حاجة غزاله تمشي لك مع اي لبسه، التكشيطه اللي عندك، سواء كانت حمراء، خضراء، زرقاء، صفراء، اي لون عندك، اي لون تيمشي تبارك الله مؤدب وزوين. عرايسات، محجبات، جايين من العمره، غاديين للعمره، زوين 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 ديال الحضور. اما ديال العمرة جايبه لكم ديال العمره. وما عرفتي الميمات دياولي والحباب دياولي واللي غادا لذاك المقام دعي معانا، واللي شهوتها تمشي، غير دعي غير دعي يا اختي في هذا ال commentaire هذا، والله تيعطيها لك ربي، حيت سبحان الله ربي سبحانه وتعالى والله حتى تيستجب. ديريها في عقلك ودعي، كل مرة لقيتي شي فوج ودعي ادعي الله يعطيني زيارات لهذا المقام الشريف، الله يحرمني منه، والله ما ربي ما يحرمك. شوفوا بنات الخير، ديال العمرة جايبه لكم الفن، ماشي هادو، جايبه لكم ديال الدونتيل تيحمق، تنزينو تنكونوا classe في العراسات. هذاك المقام حتى هو نمشيو ليه فنين، حتى داك المقام. ومن نوض نصلي راه جبت لكم عبايات ديال الصلاة ديال المخمل ديال الموبره، راه كاينين عند اختي هنايا غير ب 180 درهم، تيحمقوا عبايات الصلاة الموبره. ما بغيتش نصورهم باش ما ينوض الصداع، حيت فيهم شي حاجة بسيطه، باقي السلعة واحله ليا في الديوانه، الله يدير لي فيه الخير. وشوفوا لي، ها هي ها هي اختي، ها هي ما شاء الله، la soie، الفن ديال الفن بثمن جد مناسب. ومرحبا بالمراكشيات، واي مدينة بغيتو راه التوصيل، ها النمرة توصيل جميع المدن، تتصيفطوا، كاين الارسال المغرب كامل، زعما تبارك الله غاديين الحمد لله، اللهم يسر. كان داك الايام خسرت التليفون، شرينا تليفون اخر. البنات راه طيبات، غير تعاملوا بنات الخير معاهم. وشوف شوفوا ما شاء الله، صيفطوا غير message، ما ديروش appel، راه يوصلكم كلشي. شوفوا تبارك الله الفن، الفن اللي غادا به مراكش، اسواق السلام كيليز، شي حاجة اللي ما شاء الله. شوفوا بنات الخير، شوف شوف راه فنه. بالنسبة للفولار، شوفوا لي الفولار فيها واحد القضية زوينه، ان فيها جوج deux faces. وريهم حبيبتي الطول ديالها، ها هي فولار كبيرة فيها واحد القسمة اللي عاد فهموني دابا علاش. ها هي الا قسمتوها بهذا الشكل هذا، ها هي foulard beige simple، ما فيها زواق ما حتى حاجه، تمشي لك pour tous les jours. وهنايا foulard soirée اللي تمشي لك للعراضات، الجليبات، deux pièces، المناسبات. وشوفوا تبارك الله، شوفوا لي الفولار كي دايرة الفولار، راه ما عرفتي كي تتبان، راه يا سلام، راه ما شاء الله. هاي شوفوا بنات الخير، حتى هي راه همه وشان. ومرحبا بكم اللي بغى الشال والفولار اللي بصح التصوير من غادي تشوفوه مباشرة ما غادي تقول لي التصوير ما عاطيش حقه، حيت واعر ما شاء الله، الله يسخر يا ربي. كاين البنات هذا عراضه 100%، هذا نص نص بحال هكذا doré ديال العرايض، داك ال lamé ديال العرايض، ونص بحال هكذا. هذا عراضه 100%، هذا اللي بغات تكاشط، هذا ديال التكاشط، يمكن لك تخلي la soie من التحت وديري هكذا وديري هذا، ياك الا كنتي لابسه جلابه deux pièces، كنتي لابسه غادا العرس، ديري هذا اللي فوق راسك. ما عرفتي هذا عراضه 100%. ومين غادي تجيو عندي ان شاء الله المعرض نديرو لكم فوق راسي وغادي تفهموني. هكذا جليلبات، وال face الاخر ديال lamé هو اللي تيجي داك ال brillant ديال التكاشط. والله يسخر، جبت لكم الباج اللي يمشي لكم مع كلشي، ويا ربي تيسر ليا معرض مراكش. معرض مراكش راه حنايا ربي اللي عالم على قلوبنا كيفاش خرج لينا التصريح، الحمد لله الحمد لله وعلى سلامتنا. حنا غادي نكونوا في اسواق السلام، اسواق السلام كيليز. مرحبا بوجوه الخير. البنات غادي نحبس لكم هنا وما غاديش نوريكم الكمالات الامارات، تنوصل ان شاء الله وندير لكم فيديو. المهم تبعوني تكملوا الفيديو، راه غادي ان شاء الله يا ربي راه جايبه لكم شي لانت الامارات، راه يا ربي ترزق الستر والصحة ونكملوا ان شاء الله يا ربي معرضنا على خير وبخير. هذاك هو المبتغى، وتشوفوا لي الهمه والشل اللي دايه لكم لمراكش. والله العظيم الا اول مرة نحط نيت على شي سلعه تتفتن تتحمق، الله يسخر. بالنسبة لدابا غادي نوريكم هادو pour tous les jours. هذا ها هي lycra prestige، هذا القطن اللي ما تيسدش الودن، الصفاره ما تتسمعيهاش في الودن، زوين في الصيف وزوين في الشتوى، واللي نجربو غادي يفهمني مزيان، لان الشال ديال lycra prestige راه واخا غالي هماوي، هذا راه 180، حيت انا تنشريهم 140 145 جملة الزواقات جداد. شوفوا تبارك الله، شوفوا كي داير تيحمق بنات الخير، راه الفن. واللي بغات الزويوقات الخدامين راه ان شاء الله تن شي نهار ندير لكم شي publicité مزيانه، على حتى تبقى تمشي لك هاد الكحال، يمشي لك اللوينات الباج وداكشي، وتيبقى لك دوك اللوينات اللي قاصحين. دابا ندير فيهم ال solde. اما هادو 180 اختي، تلبسيه مع الخضر مع الموف مع الباج مع ال orange مع ال bleu ciel، تيجي رائع وفن. مرحبا بكم. شوفوا لي اختي، شوفي لي عاوتاني اللوين كي داير، ال rouge وال noir وال gris وال blanc cassé، تيجي تيحمق غزال مع شي manteau اختي noir. هاتوما الفن، ما تسكرينيش، غير اجي لعندي الاسواق السلام كيليز واختاري من ال quantité اللي حاطه فوق الطبلة، حلي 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 وخذي راحتك وغتلقاي، لانني ماشي دايه موديل، دايه 1000 واحد. مرحبا بكم اسواق السلام مراكش، مرحبا بوجوه الخير، والله يحفظ لك الوريضه ديالك. شوفوا واحد الورده، شنو خديتي؟ المخمل الاماراتي ياك؟ ال cape. ثلاثة. تبارك الله، ثلاثه، سير الله ينفعك بيهم. شكرا وريدتي، تحية لمن؟ شنو نقولوا سميه؟ لينا، لينا الوريضه، الله يحفظها لك. شوفوا بنات الخير، شوفوا تبارك الله المخمل داير واحد الصدى غزال، لان الموبره هاد الوقيته في العراضات هما وشاب. بلا ما تسكريني وتجي، غي اجي وقلبي غادي تلقاي le choix، والله تتلقاي اللي يعجبك. 1000 pièce مستحيل ما تلقايش فيها حتى حاجة غادي تعجبك. شوفوا تبارك الله ال bleu marine تيجي غزال، هذا يمشي لك مع الوان بزاف تبارك الله. اجي عندي هنايا، شوف هذا ها هو فيه ال noir، فيه الزرق، فيه ال bleu marine، فيه ال vert، لوينات بزاف يمشي لك معاهم. هذا غزال تبارك الله، وشوفوا لي الشكيل ديالو زويون وديال l'hiver، لوينات ديال البرد. مرحبا بكم في اسواق السلام مراكش، والمحل ديالي راه كاين في مشروع ولاد مطاع تماره. شوفوا تبارك الله على الوينات، ها هو الخضر، ال orange، الاحمر، الزرق، اي لون درتي غادي يمشي لك معاه. ها هو تبارك الله فن بنات الخير. شوفي لي اختي، شوفي لي هذا كيجا، شوفي تبارك الله جا رائع وغزال. شوف هذا راه الفن، راه الفن، راه عندي بنات الخير مع تي Maison des Fleurs تتحماق عليه، هذا رائع وشكله تبارك الله زويون، وعندي موديلات بزاف، غير اجي وقلبوا. اسواق السلام مراكش راه دايه تبارك الله شحال دايه ديال les modèles. مرحبا بالوجوه الخير، والله يسخر ليا وليكم. شوفوا لي هذا، شوفوا تبارك الله هذا البيج كي تيجي هماوي وزوين. البنات بالنسبة لهاد les pulls vestes اللي تتشوفوني لابسه راه كاينين في المحل 180 درهم، شوفوا راه طوالين وفنين. وبالنسبة لهاد الكسيوه هادي اللي لابسه لكم انا، ها هي شدي لينا وجه الخير، هاد الكسيوه 150 درهم، ها هي كسيوه طويلة، ها هي كسيوه طويلة حتى لتحت 150 درهم، هادو راه كاينين في المحل. شوفوا هي هذه الكسيوه، غير انا ما تنسلطش عليهم الضوء، ما تنساليش يا اختي المحل بزاف، داكشي علاش. شوفوا ما شاء الله، شوف شوف ها هما الفن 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 ديال هذا، ها هو تيمشي لك مع ال rose مع الفوشيا مع ال marron مع ال camel. شوف اي لون درتي مع الزيتي، اي لون درتي، ال beige، ال noir، لونو تيحمق وشكلو بحال هكا في الوجه تيجي رائع وزوين. هادو lycra prestige 180 درهم. عندها شي لون من هادو تجي، هاد اللوينات تيكونوا بصعوبة انك تتلقاي ليهم بحال هكا جليلبه في هذاك ال vert émeraude المغلوق، هذه تتفتحها لك. اللي عندها ال vert émeraude المغلوق هذه راه تتفتحها وتتجي غزاله بنات الخير. شوفوا لي على شكل ما شاء الله مراكش. اختي شوفي لي هذه، شوفي هذه فنه ما شاء الله. شوفوا لي واحد الشكيل كي داير، ما نقدرش نقول السمية، ولكن اللي غادي نقول لكم موديل غزال. اجيو اختي مرحبا بكم. شوفوا لي على modèle sport، هذا modèle sport مع jogging في ال noir تجيك تتهبل، مع jogging في الزرق تجيك غزاله. شوفوا لي modèle sport chic زويون. وشوفوا لي فيه هكذا، يا اما طرف بهذه الطريقة هذه يا اما بهذه الطريقه، يا ديريها على هذا الموديل وتبان لك بيضة وكحله، يا تبان لك بحال هكذا هذه beige noir، يا تبان لك بحال هكذا هاد الزريرق اللي sport وفي ديك الكتيبة بحال هكذا و sport chic. يلاه المراكشيه ساري منى التاويل جاية. البنات هذا اللون هذا غزال، هذا فيه بحال هكذا ال rose، فيه الزيتي، فيه الموف، يمشي لك مع بزاف ديال الجليلبات، ولونه هادي وزوين. هذا لونه مهدن وتبارك الله غزال، تيمشي مع الجليلبات فنين تبارك الله، مع des chemises هكذا زويونين. مرحبا بكم اللي بغاها اختي، هذا راه كاين عندي في مراكش وعندي حتى في محل في مشروع ولاد مطاع تماره ان شاء الله. هانتي اختي les modèles، هانتي اختي اللوان اللي كاينين في مراكش. شوفي لي، شوف يمشي لك مع الكحل، مع ال gris، مع ال blanc cassé، مع البيج، ويمشي لك حتى مع الزرق. تيجي تشكيله غزاله، لوينات classe وزويونين، و180 درهم. قطرنا بنات الخير، غزال ما يديرش لك اختي الضغط في ودنك، رائع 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 ما شاء الله. شي حاجة اللي غزاله زوينة بنات الخير، ما تديرش لك ديك الصفاره في الودينات. شوف فن ما شاء الله. مراكش اسواق السلام، احنا جايين ان شاء الله. بنات شوفوا لي الترابي وال noir وال beige تبارك الله، وال blanc cassé تيجي غزال وهماوي ما شاء الله. شوفوا لي الشكيل ديالو كيف داير، هادو راه فنين. مرحبا بكم وجوه الخير، راه كاينين في مراكش اسواق السلام بنات الخير، من 25 حتى ل 31 ان شاء الله في الشهر. البنات احسن واحد غادي نقول لكم في هادشي كامل اللي دوزت هو هذا. علاش؟ حيت هذا ساهل، يمكن لك يمشي مع ال motif، مع شي حاجة simple وتبارك الله. شوفوا لونه هذا البيج ياك مع ترابي، وواحد الرشيمات صغيورين وخفافين بحال هكذا، تيجي مفتوح على الوجه، يمشي مع جلابه، مع manteau، مع veste، مع كاجول ولا بحال هكا sport، تيجي رائع بزاف. ها هو بنات الخير، شوفوا تبارك الله، شوفوا ليا الطريقة ديالهم راه ساهله، غير تتزير هنا بلا فيلين بلا والو. هادو راه تبارك الله هماويين، شوف شوف فنين تبارك الله، شي حاجة اللي غزاله. وشوفوا لي هاد اللوين هذا راه كاين موجود ان شاء الله في مراكش في اسواق السلام كيليز. مرحبا، والارسال راه لجميع المدن. هاد التليفون بنات الخير، المحل في مشروع ولاد مطاع تماره، ولكن حنا دابا شادين الطريق ان شاء الله الكيليز مراكش اسواق السلام. الله يسخر. هادو sport تبارك الله، هادو ال bleu marine، هادو sport كاينين هاد الموديل هذا، وكاين واحد الموديل انا نوريه لكم تيعجبني حيت فيه لوينات بزاف. هذاك الموديل الثاني البنات، شوفوا لي الموديل الثاني كي داير، شوفوا تبارك الله هذا ال bleu هذا وفيه اللوينات، فيه ال vert، فيه ال orange، فيه الخضر، فيه لوينات بزاف تيجيو هماويين. وهذا كنت لبسوه مع شي لبسه sport وتجيو تردوا عليا الخبار. هذا سكريني البنات، هذا راه كاين ان شاء الله في تماره، وكاين حتى في مراكش في المعرض اللي غادا ليه ان شاء الله. هذا غزال، هذا غزال لانك تتلبسي شي حاجة sport تيجي زوين. انا راه ديت غادا بواحد ال manteau في ال bleu وغادي ندير معاه هذا وتشوفوا ليا يا اختي منظر فن ما شاء الله وشي حاجة هماويه. مرحبا بكم وجوه الخير. هذا جوج موديلات في واحد. هذا هانتوما يا اما تلبسيه على ال noir carrément noir simple، يا تلبسيه بحال هكذا على هذا المزوق تيجي غزال وهماوي، خصوصا اللي لبستيه مع شي لبيسه فنه. شتي هذا ال coton، انا غادي نوقف هنا وغادي نقول لكم راه جايبه لكم ماشي غير هذا الموديل، شوفوا تبارك الله موديلات كثير، حيت هذا ال coton ما تيعطيش الا لبستيه مع لبستو. شفتوا من كنت لابسه البيج ودرت موديلات بيج جاو واعرين، اما دابا هانتوما غنبقى غير غنقتل لكم في les modèles، اما هو الموديل راه واعر. شوفوا معايا، شوفوا تبارك الله هذا شوفوا كي تيجي هذا راه تبارك الله. شوفوا ليا ال rose، ال bleu ciel، ال beige، ال marron، فن فن بزاف. شوفوا تبارك الله بنات الخير ال blanc وال noir، الناس اللي تيحماقوا على ال blanc وال noir تنقول لكم راه كاين هذا الموديل هذا. شوفوا تبارك الله هانتوما وكبارين كبارين، ها هما كبارين وفنين تبارك الله. شوفوا الموديلات كي دايرين، شوف موديلات واعرين بنات الخير. شوفوا راه كاين le choix، كاين le choix. شوفوا تبارك الله راه زعما عندي le choix تبارك الله، عندنا موديلات فنين. شوفوا هذا اللي بالوريضه، شوفوا هذا اللي بالوريضه، هذا سبحان الله ما تيموتش، هذا دايما حاضر. شوفوا تبارك الله، شوف هادو راه موديلات اللي فنين ودايه لكم، راه ماشي غير هذا الشيء. راه تبارك الله شوفوا لي المكازه راه عامرة والسليعه فنه. ويلا طريق السلامة ان شاء الله ليا والجميع العارضين. ها انا غادي نهز ان شاء الله الطوموبيل وغاديين، الله يسخر لينا في مراكش بنات الخير، اسواق سلام كيليز، الله يدير لينا اللي فيه الخير. وسينو منى التاويل جايبه لكم الفن ان شاء الله، الله يسخر. قبل ما نشد الطريق جيت لهاد البلاصة هذه، مشروع ولاد مطاع تماره، راه هي العربية الاصفر نيشان كاينه مقيله بنات الخير اللي تناكل فيها بوكا station. ها هي هنايا واحد الصالون سبا رائع. هنا بنات الخير كاينه مينيكو. شوفوا ليا هاد les chaises هادو اللي برومو دابا واعرة، les chaises اللي باغي عاوتاني الهمه، اللي باغي la qualité، هادو صحاب الذوق الرفيع، ياك مينيكو؟ ايوا ديال هاد الناس، هاد la classe الفنين ديالنا كاملين. راه انا كانت عندي قل من السكن اقتصادي وكنت مفرشاها ودايره داك الشيء غزال ومتيول وجات رائعة. راه ماشي بالضرورة تكون عندك فيلا ولا ما عرفت شنو، بالضرورة انك يكون عندك واحد الذوق خفيف وزويون وتاخذي الحاجة بلاصة بزاف د الحوايج وهما ما زوينينش. شوفوا بنات الخير، هذا واحد ال chaise اللي واعر، وهذا noyer. noyer massif. noyer massif تيجي في الدخلة تيجي رائع ولا في ال séjour ولا. وشوفوا ليا الديكورات اللي دابا promotion. شوفوا اختي تبارك الله، شوفوا ليا الكريستال هذا تنزرب باش تشوفوه. وانا شاده دابا الطريق لمراكش ان شاء الله، وتنقول لكم الفن. ويلي تمنيتك تمشي لاسواق السلام مراكش، لان المراكشيين تيحماقوا على هادشي والمراكشيات. يلا خذوا تبارك الله تياخذوا هادشي اللي فن. وتنقول لصحاباتي كاملات اللي تيشوفوني، ديكورات فنين في المستوى يا البنات. هذا التريو هذا رائع، هذا اللي ديو بحال هكذا. هذا شحال فيه من سنتيم مينيكو؟ هذا 32 سنتيم وهذا 52 سنتيم. ما شاء الله، الله يسخر. كاين هذا تا هو 550 درهم au lieu ديال 650 بجوج بيهم. شوفوا لي هذا التريو هذا اللي تبارك الله فن. شوفوا لي هاد الجويجات هادو اللي ما شاء الله هادو رخاصين وزويونين، كاين بحال هكذا. ولكن انا اللي سطاني ربي، عطيوني رايكم. داك النهار وريناهم ال noyer بالكراسه، دابا غادي نوريوهم اختي الطبلة. ديال ال noyer مع الزاج trempé. هذه اللي بغات الزاج، اللي بغات طبله كبيرة وموسعه وباقل اثمنه، هذه ثمن زوين، هذا ثمن زوين. هذه صنع مينيكو اللي ما شاء الله عليها فنانة في هذا الشيء. وشوفوا لي هاد الديكورات 70 درهم، شوفي اختي 70 درهم، شوفي لي 85 درهم، شوفي لي الفن 75 درهم، شوفي لي 60 درهم، شوفي لي la boîte 110 درهم. شوفي كي دايرة فنه، وداك ال doré كي داير تتفتن. شوف 150 درهم، يلاه cadeau ديال fin d'année ومرحبا بكم. كاين اللي بحال هكا في الخدمة تيديروا فيهم الشوكولا، تيجيو راقيين وزويونين. شوفوا لي هذا الديكور هذا اللي تتبغيوه اختي، اللي تتعشقوه واللي تتحماقوا عليه، ديو ليه هذا الديكور هذا فن. وشوفوا لي هنايا، ما بغيتش نفلت لكم الفرصه، 500 درهم اختي، هاي 500 درهم وديري الخضوره في دارك. وشوفوا تبارك الله، ها هي 500 درهم و marbre، ها هي هادو رخام، حجيرات بالرخام تبارك الله تيحمقوا. 500 درهم، 550 درهم، فنين وحجيرات ما شاء الله ديال الرخام. وشوفوا ليا كي دايرين تيحمقوا. شوفوا ليا هنايا بنات الخير 50 درهم، وهذا 90 درهم، هذا عاوتاني 100 درهم، وكاينه 130 ولا ما عرفت 100 ياكي. كاينين هادو تا هما رخيصين وزويونين بجوج بنات الخير. كاينه الساعة ديال ال marbre، كاين هادشي اللي فن تبارك الله ورخيص، وكاين كويس ديال قهيوه. وحطي لي اختي شي حليوات، وحطي لي تبارك الله هاد ال service اللي تيحمق ما شاء الله وغزال. واجي عند مينيكو ما شاء الله وتشوفي لي تبارك الله. شوفوا ما شاء الله، شوفوا لي هاد الديو هذا، شوفوا تبارك الله هذا، شوفوا لي هاد les sacs اللي تيعمروا ب des fleurs chaises تيجيو واعرين، ولا بلا les fleurs غير هكا محطوطين، ياك مينيكو هكا؟ ولكن هادو انا عرفتهم، انت اللي اختيار ديالك. هادو اي حاجة حمقاء وما كاين وشي حاجة originale هي هاد السيدة هادي. هي دخلت قلت دارتها صافي، تقدات مينيكو تقدات. شوفوا تبارك الله، هي عزيز عليها اي حاجة ديال البيرو، اي حاجة في الصالون تكون originale عندها معاها. شوفوا تبارك الله، شوفوا فنينه بنات الخير، شوفوا الموف، شوفوا الموف، شوفوا اللي عندها شي بليصه فيها الموف سريع يا اختي واجي مرحبا بك. كاين حتى هادو، شوفوا هادو فنين. بشحال الكيسان؟ الشهر كامل. 200 درهم. 200 درهم. هاد الشهر هذا كامل ب 200 درهم، شهير كامل اختي الكريستال ب 200 درهم، شهير كامل ب 200 درهم. وهادو ديال ال bonne année. انت اختي ها هما ديال راس العام. شوفوا حنا راه مسلمين، ما عندنا مع احتفالات ما والو، ولكن هاد الشيء اخر السنه، عام جديد وصافي، بحال اللي تنحتفلوا باي حاجة عاديه. شوفوا بنات الخير، ها هو ديال العام الجديد، لوينات classe، لوينات جداد، دخلي البهجة على وتيدخلوا lave-vaisselle. الواحد يدخل البهجة باي حاجة كانت. راه تنصنعوا بعض المرات غير شي حويجات بساطين وتندخلوا البهجة لديورنا، راه ماشي بالضرورة محتفلين ولا ما محتفلينش. دخلي البهجة لدارك، راه الاكتئاب ولا تيدور. حيدي اختي الاكتئاب وضحكي ليا مع راساتكم ولا ربي. شوفوا ليا الفن، شوفوا تبارك الله الفن. انا راه جيت عين بوسه تصدقت انا جالسة هنا. شوفوا البنات، شوف انا غادا لمراكش، والله حتى انا وحق الله. ودعيو ليا بالتوفيق المينيكو، دعيو ليا بالتوفيق تاع دوز ان شاء الله واحد امتحان كبير. امتحان. ان شاء الله يا ربي واحد الامتحان كبير. وتنقول لكم لا حدود للقرايه، لا حدود للمراة الطموحه، الله يحفظها والله يسخر ليها. هذه راه مثال لوحده قارية وغزاله وتطمح وتتصيب هذا الشيء بيديها. شوفوا تبارك الله، شوف هذا الشيء راه والحق الله العظيم ماشي بغينا منه شي غنى ولا بغيناه زوين، تنعشقوا الديكور، تنعشقوا هذا الشيء اللي زويون. وان شاء الله يا ربي عما قريب غير تسالي ان شاء الله الامتحانات ديالها وتشوفوا ليا les appartements اللي ان شاء الله صيبات. ياك ضروري عديني وعدتي الناس. شوفوا تبارك الله، شوفوا هاد الطبلة فنه فنه فنه، حتى les cendriers اللي صيبتي غزالي. شوفوا على cendrier، cendrier اللي تتحسي بها حيه حيه، ما حسيتي طرف ديال الشجره. شوفوا طبيعي كيف ما هو، شوفوا حي غزال وشي حاجة فنه. شوفوا tête de lit كيف داير ما شاء الله. وشوفوا ليا هادو اللي ما شاء الله غزالين. غنقول لكم نوقفوا هنا، اجيو ليا عند مينيكو اللي عندها cadeau ديال البيرو. ها هي فين يحطوا ياك les cartes visite. cartes visite، les stylos هكايا. 180 درهم، ها هما، هذا 180 درهم، هذا تا هو تبارك الله فن. اييه، هادو تا هما الكريستال، راه كنت وريتهم لكم ديك المره، راه تيحمقوا، شي حاجة اللي فنه. مرحبا بكم، هادو 25 درهم، ها هما راه كاينين هنايا تا هما تيجيو زوينين. كانوا حتى في ال argenté. سلاو. اييه، وكاين تبارك الله هاد les meubles هذا اللي تبارك الله غندخلوا الجديد هما والمرايات. المرايات تنقول لكم اجيو offre. هادي بشحال بقات مينيكو هادي؟ 2300 دابا باش بقات. يلا مرحبا بكم، 2300 درهم. سارعوا، محل مينيكو تيحمق غزال، مرحبا بوجوه الخير.